علاقات تعبانة، أكيد علاقات تعبانة، لازم تكون العلاقات تعبانة. تعرف ليش العلاقات تعبانة؟ لأنه ما حدا عم بسمع. ربنا سبحانه وتعالى أعطانا دانتين وتم واحد بس ما حدا بسمع. تسمع مش عشان تفهم، تسمع عشان تجاوب وعشان تعلي صوتك. أكيد ما حتكون العلاقات كويسة، لا في الشغل، لا في البيت، لا مع أولادك، لا في المدرسة، لا في الجامعة. لأنه جمالية الإنسان إنه بيقدر يسمع ويفكر ويحلل ويجاوب. يا أخي اسمع. واحدة من أكبر المشاكل بين الأزواج إنه ما بيسمعوا، أو إذا سمع بيسمع عشان يرجع يعلي صوته أكثر. وبين الأصحاب بتلاقي واحد كان صاحب واحد 20-30 سنة فجأة بطل صاحبه، ليش؟ مش فاهم. طب ليش ما سمعت وشو بده؟ ونفس الإشي مع الأولاد. يا جماعة الأولاد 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 لازم تسمع، وتسمع لتحلل لتجاوب على اللي سمعته، لتفهم، مش بس لتجاوب لأنك بدك تصرخ وبدك تفوز. ما ضروري تفوز بالعلاقات. العلاقات مش مبنية عشان تكون وين لوز، أنت تفوز والطرف الثاني يخسر. العلاقات مبنية وبتنبنى أقوى وأقوى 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 فقط عندما تسمع أكثر وتتكلم، وعندما تفهم إنه العلاقة لازم تكون وين وين، أفوز وتفوز. ومرات أنا بخسر عشان أنت تفوز، ومرات هو بيخسر عشان أنت تفوز، ولكن بالآخر كلنا حنفوز.